كانت هاد لا فيديو دارت اكثر من 2 مليون ونص ديال المشاهدات، واليوم جيت ندير لكم البارت 2. كاع الناس خاصهم يفهموا شنو هي الميتافيرس. راه بحال كنرجعوا للتسعينات وكنشرحوا لشي واحد اشنو هي الانترنت. تفرجوا معايا في هاد الحلقه حتى الاخر باش تفهموا داكشي اللي 90% ديال الناس في الكره الارضيه مازال ما فاهمينش. ميتا هي بيوند ولا فيوتشر؟ ميتا هي المستقبل، فيرس هي اليونيفيرس، هو لونيفير، هو الكون. يعني كنهضروا على مستقبل الكون، راه بيك ديل الاخوان. وهذا هو الويب. كيفاش كنا كنانتراجيو مع الناس؟ هو بالسمارت فون. تخترع الايفون ستيف جوبز 2006 بدا السمارت فون. كانت البدايه ديال فيسبوك بدا مع التليفون، هو اللي خلى فيسبوك اكسبلوزي. كلشي كانوا عندهم لي سمارت فون. وصلنا لي ميساج، وصلنا الواتساب، وصلنا لي زابيل فيديو، وصلنا لي زابيل فابور. جا مارك زوكربيرغ قال لك سمارت فون حديناه، وصلنا للماكسيموم ديال الكاباسيتي اللي يقدر يعطينا داك لوتي اللي هو التليفون. سمارت فون ما بقاش كافي، دونك ولاو كيفكروا في ماتيريال جديد. داكشي علاش الشركه ديال فيسبوك كانت شرات اوكولوس. شركه اوكولوس هي اللي كيديروا الاي ار والفي ار، الاوغمانتد رياليتي والفيرتوال رياليتي، اللي كيبيعوا دوك لي كاسك. بداو كيديفلوبيو في واحد ديفايسز جداد اللي من غير سمارت فون. ومني دابا كنجلسوا في القهاوي كنلقاو كلشي جاب التليفون. دابا غادي نوليو في واحد العالم اخر اللي غيولي الاوغمانتد رياليتي. هاد لا رياليتي اوغمونتي باش كتخدم بدي كاسك انتراكتيف كديرهم باش تشوف. فيسبوك دابا كيخدموا حتى على نظاظر بحال ديال رايبان. داروا كولابوراسيون مع رايبان باش تولي هاد الفي ار والاي ار ديسپونيبل حتى في نظاظر اللي عاديين. وكيخدموا وكيرشيرشيو باش يوصلوها لي لونتي دو كونتاكت. لي لونتي دو كونتاكت اللي كنديروا تقدر تبدا تدخل لا ميتافيرس والاوغمانتد رياليتي والفيرتوال رياليتي غير بلي لونتي. غيوليو الناس في واحد العالم فيرتوال من الصباح حتى الليل. خاصكم تفهموا واحد القضيه الاخوان. الناس اللي كيتفرجوا معايا اللي تزادوا تحت من التسعينات واللي تزادوا فوق من التسعينات راه بيناتهم فرق كبير، واللي تزادوا في الالفينات راه فرق كبير. الدراري اللي تزادوا في 2000 الفوق ما عندهم حتى شي مشكل يبقاو بوحدهم. من نطرا الكونفينمون كنا بزاف منا مشتاقين لذاك اللقاء مع الناس، كنا بغينا نخرجوا نتلاقاو ولفنا نتلاقاو مع الناس. خاصكم تفهموا بان كاينه واحد لا جينيراسيون ديال الشباب ما تسوقوش لذاك اللقاء مع الناس. علاش؟ حيت مولفين يلعبوا لي جو فيديو، يبقاو ورا الشاشات ديالهم، وهذيك لانتيراكسيون مع البشر اللي ما كانتش ما برسطاتهمش. هنا كنفسروا بان كاينه واحد العاده جديده عند واحد لا جينيراسيون جديده ديال كيبقاو بوحدهم. لا ميتافيرس غادي تاكسيليري هادشي بزاف. كاين اللي غيدخل من الصباح حتى الليل وغيبقى في ديك لا ميتافيرس. غيكون عندك واحد لافاتار ديالك انت في الموند فيرتوال. دابا انت في الموند فيرتوال شكون هو واحد الكونت كيكون يا فيسبوك يا انستغرام يا يوتيوب. هذاك الكونت ضربوه في 10,000، يعني غيولي واحد الشخص، واحد لا فيغورين ديالك انت لابسه حوايج عندها لي زين اف تي كتخلص بالكريبتو. تفكروا فاش يلاه خرجوا لي فيريفيكاسيون دو كونت. ملي كتدخل لواحد الكونت في انستغرام وكتلقى حدا هذيك الشرطه الزرقاء يعني كونت فيريفي، هذاك راه كيعطي واحد القيمه لمولاه انني انا فيريفي. كاينين كاع شركات البيزنس ديالهم دايره على هادشي، كيفيريفيو لي كونط وكيتخلصوا. يعني كاين داك ستاتيو سوسيال كيلعب في الديجيتال. يعني حنايا كبشر ما نحقروش لا ميتافيرس ونقولوا لا واش غيكون عندي انا افاتار ديالي وما غنتسوقش ليه، راه انا في العالم الحقيقي ماشي هو في العالم ديال بالعاني. لا، علاش؟ في العالم ديال انستغرام الاخوان كاين بزاف كيفيكيو. تقدر تمشي تصور في جيت بريفي وماشي ديالك، تصور في جزر ما عرفت شنو هو، واخا انت ما عندكش لي موين باش تبقى تمشي ليهم، ولكن في الميتافيرس كلشي كيشوف. كلشي كيشوف لي توكن اللي عندك، كلشي كيشوف شنو كتكسب، كلشي كيشوف لي زين اف تي اللي شريتي، كلشي كيشوف شحال عندك في الواليت ديالك. يعني غتولي اكثر من العالم الحقيقي. وهذا هو الويب 3.0. كنا في الويب 2.0، دابا دزنا للويب 3.0. الانسان كينتيراجي بالسمع، بلا فيو، بالشوف، بالشم، بلو توشي، بالتاكتيل. وهذا الشيء كنعيشوه اون 3 دي. هذا الشيء اللي كيخلينا نسمعوا اصوات هنا، نشوفوا شي حوايج لهيه، يبانوا لينا الوان. في 2022 اول مره في تاريخ البشريه شي تكنولوجي قدرت تجمع هذا الشيء كامل، اللي هي الاي ار والفي ار، اوغمانتد رياليتي والفيرتوال رياليتي.
هنا فين كتجي الميتا والميتافيرس. والشركه ديال فيسبوك اللي ولات سميتها ميتا هي اللي قدرات توصل هاد لا تكنولوجي للناس، وليتي كتقدر توصل لا ميتافيرس وتسلم على شخص وتحس به هو ما كاينش، وليتي كتحس بلو تاكتيل بلو توشي واخا هو ما كاينش. هذه اول تكنولوجيا اختراعات اللي غادي دير واحد ديسرابشن في لومانيتي، خصكم تعرفوها. وكتخلي دماغك يتيق واحد الحقيقه فيرتويل، كتقدر تهاكي الدماغ ديالك باش كيتيق بانك في واحد المحيط هو رقماني ديجيتال، ولكن انت كيسحاب لك بانه فيزيك وديال بصح. وفي هذا العالم الافتراضي ديال لا ميتافيرس غنقدروا نشريو اراضي. اييه، تقدر تمشي تشري ارض وتكسبها وتكون عندك في سميتك بحال تيتر بحال شي محافظه عن طريق البلوك تشين اللي فسرت في واحد لا فيديو قبل. كاينين شركات خدموا على هادشي بحال ديسنتريلاند اللي كتقدر تشري بواحد الكريبتو سميتها المانا اراضي في وسط واحد لو جو، وانت اللي كتكسب ديك الارض ديالك. ملي كتكون ديالك راه بحال شريتي واحد الارض في المعارف في الستينات ولا في السبعينات، كتكون عندك واحد لابارتي من الارض في داك لو جو في ديك الديسنتريلاند كامله اللي انت كتملكها. ومني كتملكها تقدر تكريها، تقدر دير فيها دي زيكسبوزيسيون ديال لاغ وكتحط فيهم لي زينيفتي ديالك، تقدر دير فيها ان جو والناس يجيو يلعبوا في داك لو جو بحال كازينو، تقدر ترجع فلوس من ديك الارض اللي انت شاري، وتقدر تشري طروفه ديال الارض. وبنادم الا بغى يوسع الارض ديالو خاصو يجي عندك ويشري داك الارض اللي ناقص. الخيال العلمي. وبزاف ديال الناس يلزون انفيستي وتريبلاو وكوادروبلاو الفلوس ديالهم في دوك الاراضي، بحال الارض ديال بصح هما اراضي افتراضيه. دوك الاراضي الافتراضيه كتطلع القيمه ديالهم والطلب ديالهم كيتزاد. هنا في لا ميتافيرس انا كنقول غيكون واحد لو شوك ماشي كولتوريل مي ان شوك جينيراسيونيل ديال الناس اللي تزادوا شحال هادي والناس اللي يلاه تزادوا. الناس اللي تزادوا شحال هادي غيجيهم هادشي تخربيق. الناس اللي يلاه تزادوا وكنقول لكم التسعينات للفوق، الدراري اللي لعبوا جي تي ا، اللي لعبوا فورتنايت، اللي لعبوا فارم فيل، هاد الدراري عارفين بان كاين واحد العالم افتراضي. ملي كنتي كتلعب جي تي ا، وانا من الدراري اللي لعبوا جي تي ا، كيكون عندك الطوموبيلات ديالك، كيكون عندك كراج ديالك، كيكون عندك الديور ديالك، كيكون عندك فلوس ديالك، كيكون عندك حوايج ديالك، بزاف ديال الامور بحال نتايا في واحد العالم ديالك. الفرق بينه وبين لا ميتافيرس ان جي تي ا ودوك لي جو الاخرين بحال فورتنايت سونتراليزي، يعني مول لو جو هو اللي كيتحكم. دابا غيوليو ديسونتراليزي، وهذوك الفلوس اللي كيبانوا لك عندك الكريديت سكور ديالك والكريديت اون جينيرال ديالك غادي يكون ريل ديال بصح. يعني داكشي اللي كاين في لا ميتافيرس تقدر تخرج فلوس وتعيش بهم في الحياه ديال بصح. حماق. لا سونتراليزاسيون الاخوان كتخلي ديما الشركات هما اللي كيملكوا. دابا في هاد لا ديسونتراليزاسيون ديال لا ميتافيرس وديال لي كريبتو وديال لي زينيفتي وديال البلوك تشين كعموم كتخلي الناس هما يملكوا داكشي ديالو، والناس كيصيفطوا للناس بيناتهم وما كيكونش بيناتهم واحد الوسط. هادشي شرحته في لا فيديو ديال لي زينيفتي. بحال دابا مثلا واحد الاكونت ديال السوشيال ميديا، مثلا انت انفلونسور عندك 3 مليون ديال لي فولوور، الناس متابعينك، خدام، يقدر كاع داكشي المدخول ديالك كيجي من هذاك الاكونت اللي عندك، ولكن راك ما كتملكوش، كيبقى ديما ديال ديك الشركه. هو راه ديجيتال اسيت، انت راه كتملك عندك واحد الاسيت ديجيتال ديالك، ولكن الا بغاو هما يسوبريميوك ولا هما بغاو يحيدوك راه غادي يحيدوك. في البلوك تشين وفي الميتافيرس وفي لا ديسونتراليزاسيون هادشي ما كاينش. انا كنامن الاخوان كيف ما كنشوفوا دابا بزاف ديال الناس كيدوزوا الوقت، الاغلبيه ديال الوقت ديالهم في التليفون، وكنامن بان الاغلبيه ديال الوقت اللي يدوزوا الناس غيدوزوه في هذا العالم الافتراضي اللي هو الميتافيرس نهار كامل ديال. واش مزيان واش خايب؟ بغيت الاراء ديالكم خليهم في لي كومونتير، وتابوناو لاشين، تابوناو الانستغرام، دعموا القنوات. انستغرام ماشي هو المقاول، هو مدرسة الحياة، ويوتيوب كذلك هو مدرسة الحياة. المقاول هي لاباج ديال فيسبوك. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، خليوا لي الاراء ديالكم، قولوا لي واش هذا المستقبل اللي حنا غادي نعيشو مزيان ولا خايب لينا. وكان معكم عزيز نوفل وكنتو في قناة مدرسة الحياة.